بداك ال sirop وزينتها بديك الليمون، قشر الليمون ديال خيزو يا ربي اللي حكيت، وخليتهم تعسلوا مزيان في داك العصير. خليت شوية وعسلتهم فيه، ودرت اللوز effilé محمر شي شويه. دابا غادي نقطع قدامكم واحد ال morceau، شوفوها كيف جات. ها نتوما ها هي باقا سخونة، جات فنه. نتمنى تجربوها وما تنساوش ديروا اشتراك بالقناة ديالي الا كنتم مازال ما اشتركتوش، وإلا عجبكم الفيديو عملوا like وكتبوا لي اشنو بخصكم في شي تعليق، وراني قريبا ان شاء الله غادي ندير معكم ال live. نتمنى تكونوا في الموعد ان شاء الله.